عطنا اللبسة. بس لبسه بس لبسه. السلام عليكم يا طيبين، اتمنى الكل يكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو وياكم اكس. فيديو اليوم يا شباب شويه مختلف. اليوم مو انا اللي ياخذ ملابس، لا اليوم انا انطيت ملابس لشخص اي شخص، فالتقيت بيه باللوبي وانطيت ملابسي وصدفه لقيته بالجيم همينه. بس شنو من صدفه كانت حتشوفون شنو صار شنو سويت، واكيد ما ننسى البلاغات اللي اكلناهم من الناس. بس سمعوا شنو قالوا من وصلنا لعمارتهم. خلص بلانا وشنو قالوا من قتلناهم. فكرون بلغ عنه. شبعنا السيرفر جلد واحنا شبعنا بلاغات، فانتم هم شبعوا الفيديو لايكاتكم. لا تقصرون ويانا بلايكاتكم يا شباب، اعرف فيكم انتم الكفو وما راح تقصرون. تعالوا تابعوني على الانستا، ما باقي هواي نوصل 500,000 اخ واخت هناك. هذا المعرف مالتي او رابط حسابي راح تشوفونه باول تعليق. الله يسعدكم، ما طوى عليكم اكثر من المقدمه، اتمنى لكم مشاهده ممتعه. لك هاي اسمها السحر، اصبر. سحر عطنا اللبسة. بس لبسه. هاي باند تريدين باندها؟ وين راح تنزلين سحر؟ اخذت البدله وراحت. يا ربوم يا معود يا اخي، لا تبكي بالزاويه، ترى والله كل شيء مسوينه بس انطينا لبس يا اخي. هي ما كان عندها لبسه وانطيناها لبسه. اصلا شو اسمه اللبسه ابدا ما تعجبني يعني ابدا ما تعجبني. دا احس راح يرجعون للوبي. اتخسي احنا نرجع اللوبي ولك. احنا ما حد يرجع اللوبي، احنا نرجع اللوبي. ايش حصل؟ ام كي و اوك اسوء دروب تاريخ يعني ببجي كلها. يا اخي لوك ما يوقع ولا يفنش. Marked a location. لبسة الموز كان كلش مقلج، لحته بكيس ولحته ما وقع. لا اوكي روح. الثاني تشوفه؟ لا هذا كان لابس ازرق. هو نفسه. كان واحد لابس شو اسمه بدله مال موز. موز ما شفت انا، بس شفت هذا. بس هذا كان يرجع Watch له out. كشك. لابس سيارة ماسك. عطنا اللبسة. بس اخذ طرق. كيف يسار؟ نيت من وين نيت؟ اوكي هاي لاني. فين السيارة؟
اوكي انا لازم هيل. هيلينج. انا هم من هيلينج. فاتحين النيد هذول يشمروا لك. ما ادري كم واحد، يمكن بس واحد، يمكن كلهم نايس. اوكي 7 مليون. اكو فلير 140 على البيت مال بوتات. اذا نقدر بس لو بسرعه نروح. هاي السيارة واقفة هنا. ايه انا منك بالسياره. على الطبق الثاني في هذا البيت. عند اخوي 3 وقع مليون دم. شوف دمه ما كان فول فيمكن جاي من الزون. وشته من ورا البيت ها. اكو واحد يمه راح احاول بالكيلو. نيدين. لا تروح. اصبر. يلا ايه هذا بلوم. عندهم هذا اخذها. تحت ودي لبرا. مرته تحت ودي ابو القلي. درع دمج حيل. تحت ودي لبرا. ينزلون يمين. تحت ودي ابو القلي. نايس. هو نفسه. لا مو نفسه. اثنينهم موقعين. راح يفنش. هذول لازم يجون لازم يجون. ايه اكو واحد راح نزعم في. عليه يهزون. باقينا اثنين بس نجيب لهم. حلوة. هذول هم اثنين. يا اخي كانت مدروسه حبيبي، كانت مدروسه. ما اقدر اباشرهم. وجه السيارة بينا. قدامك فوق سطح مو. هذول فوق سطح. بس باقي واحد. دمج حيل. فوق السطح. فوق السطح. حال جو. اصبر لا تفت قنبلة قنبلة. ليش تاخذ القنابل وياك ما دافتها؟ يجي كفو. بقى 15 كفو. نايس. كفو والله مليان. لا انا وراك. مار. ايش كيف ما اعرف شلون افتح الصندوق. وين الصندوق؟ عند دوزي. يا تميم. طلقة. حلو. عالجني. عندي دم. لا جات تتعالج لو شنو؟ هاي كل شيء بدفتن ترى. ها؟ جاي تعالج جي. اصحى ترست انت. شو دمك كم من قطرة انت؟ عشان يعرف وين الدم وين شو اسمه. يا اخي منو يلعب بالاداة مالتي يعني؟ حتى صندوق ما جاي اقدر افتح. فوق الملعب مو. جيبها راحت. ثاني فوق يمكن بطح فوق اللعب فوق شو لا قتله. اوكي يعني هذا كذا انبطحه فوق شو اسمه.
وقعت ثانية. لو نروح لمليون. اكو سيارة يمين اللي شو اسمه. وين بعد؟ بس اثنين؟ شلون اثنين؟ اذا انت وقعت. منو قتل منو ما ادري. كان لكم فورت ديما. رجعوا على اللوبي. سيارة. هذا بسموكات راح ياخذ الموتور مالته على يسار الشارع. يم شو اسمه يم السيارة واحد يم فلير كان بطح. لو تاخذ السيارة وتجيني مليون. سيارة. انت شوف سيارة يا سيارة. سيارة يم فلير. يم التانكي على طابق شو اسمه اسمه. هسه اثنين يوك يمك باقي هذا. اي ثنك يمي. باقي هذا اللي راح بوش له. مش طالع مود ليبو عليه. عندي عالج. قتلته؟ وين كان رايح هذا؟ قتلته؟ ايه خلص بلاعنا. وقعت لمكي. هكرات. شباب تعال. بلغ عنه. لا شوف لا تبلغ. تعال على البث على الفيسبوك اكتب مليون روسيس ماشي وراح تشوفوا شلون متوا. هكرات ما ادري يا اخوي. هذا وات؟ ليش دا اشوفه؟ ها ليه بس نبرس. طب ثاني. لا تقول لي مليون. وين السيارة؟ انا لازم اعالج. كيف؟ منها ما يقدر يضربنا بقدر اتوقمهم. دفع منها. اكو واحد ناس جوا. يسار. اوكي. وقعت واحد من هذول وقعته انت. ربي ماكو هيك وربي ماكو هيك. اوكي يا اخي صار لك 4 سنين هنا انبطح شبيك. جي كفو. شوفوا صوت شوف. جي 30 كل. ما جا الصوت ما ادري ليش على كل. رعتكم مباشرة. منورين يابا منورين شبابنا طيبه. لا تنسونا من اللايك والمشاركه. هذا اول جيم بلكي نقدر نجيب الهاتريك اليوم.